السلام عليكم خوتي المراكشيين، كي هانيه؟ كلشي بخير؟ مرحبا بكم كاملين من طنجه حتى القويره. الناس دابا بغات شي عبجيله ديال الخضرة، وبغات شي عبجيله ديال اللحم، وبغات شي عبجيله تاع الدجاج. ها واحد عبجيله ديال الخضرة بعدا هو ان شاء الله. اسماعيل المراكشي، مرحبا بكم عندنا. les épinards اخوتي، هو تيتباع ب 10 درهم، 12 درهم، ها هو عندنا ب 5 درهم. ماشي السلك اخوتها، les épinards. ماشي السلك، هذا السباني تبارك الله. شوفوا الربطه قداش، اللهم بارك، اللي تيتباع لكم ب 10 درهم، 12 درهم في هذه المناسبة نتاع رمضان الكريم، ها هو جبنا لكم ب 5 درهم. عيشه دريوي. شوف ربطك قداش اخا اسماعيل بعدا. والله ربطك قداش. اللهم بارك. والسبانخ زوم الناس على les épinards، هذا راه ماشي السلك. انا الخوت اللهم بارك، اللي بغى القوق، القوق دابا تيتباع ب 10 درهم، 12 درهم، ها هو تيجي لي هنا 6 درهم، 6 درهم القوق، وكاين الخير موجود اللهم بارك. وانا اللهم بارك ثاني البروكولي اللي تيتباع ب 8، تيتباع ب 20 درهم، 25 درهم، 30 درهم، ها هو ب 8 درهم. شو البروكولي كيجي راه؟ واش جديد ولا ما جديد؟ واش الطرين معلم؟ ما شاء الله 27 شهر 2 2025. اللي بغى الرخاجي عندنا مرحبا جديد عندنا. اليوم الخميس الخوت، مرحبا. ال citron هو 5 درهم ال citron. انا اللهم بارك الفيتا ديال 4 درهم الفيتا. فيتا. خيزو ديال 4 درهم خيزو. البابا 4 درهم. خير موجود الحمد لله. بطاطا ديال 4 درهم بطاطا. سير زيد. بطاطا 4 درهم، الخيار تا هو 100 ريال الخيار. شوف معنا مرحبا. راه كاين سوق حين حساني بدوار العسكر، النمرة 071 66 38 94. مرحبا بكم. والبسباس تا هو 4 درهم، البسباس تا هو الجديد اللهم بارك. والبروكولي تا هو 8 درهم. ومرحبا بكم الخوت. خويا هذا هو محارب.